بمنطقة سيدي حجاج نواحي مديونة، غادي نلقاو واحد الدرية في عمرها 16 عام مشنوقة ومعلقة في الشجرة بواحد الطريقة اللي بشعة وغريبة. شكون غيكون صفاها ليها؟ واش انتحرات ولا قتلها شي واحد؟ وشنو السبب اللي خلاها دارت داك الشيء ولا كيفاش وقع ليها داك الشيء؟ هذا الشيء اللي غنشوفوه في نهاية القصة. خليكم معنا حتى النهاية باش نعرفوا التفاصيل والأحداث ديال هاد القصة. في واحد الدوار بمنطقة سيدي حجاج نواحي مديونة كتسكن واحد العائلة ما عندهمش وما خاصهمش. كتكون من الأب والزوجة ديالو، عندهم بنية في عمرها 16 عام وخوتها 4 باقيين صغار. والديها كانوا بجوج كيبيعوا ويشريو، كيخرجوا الصباح ما كيرجعوا حتى الليل، يعني معونين على الزمان بهذه المقولة ديالنا. وكان الحمل مرمي على الدريه اللي في عمرها 16 عام سميتها اكرام. كانت مقابله خوتها، خاصها تشوف اش خاصهم، خاصها طيب ليهم، خاصها تحضيهم، وخاصها تمشي تقرا، وخاصها بزاف ديال الحوايج. كانت العيشه طالعه عليها في راسها وما عاجبهاش هاد الحال. وكانت شحال من مره كتخاصم مع دارهم وكتبغي تهرب، وكتهرب كاع وكترجع وكتاكل الصرخه ديال العصا. زيد عليها كان عندها بزاف ديال الامراض، كان فيها مرض ديال الخوف، كتخاف من الليل، كتخاف من بزاف ديال الحوايج. واحد النهار 12 في شهر جوج، دريه كانت صايمه. كانوا ايام البيض في شهر شعبان. والديها كيف العاده كانوا في الخدمه ديالهم ومازال ما رجعوش. دخلت طيب فطورها، قد تعجى عندها واحد خوها باقي حتى هو صغير. قال لها غتبعدي من فلان، ما تبقايش تلاقاي معاه، وراه غنقولها للوالد وبزاف ديال الحوايج. قالت لي هذاك راه غير ولد كيقرا معايا وراه عادي، هو بحكم ديالو انه مازال صغير جاتو هذيك القضيه عيب. ما عارفش بان الدريه كتقرا مع دري راه عادي، راه غتهضر مع الدراري، ما يمكنش ما تهضرش مع الدراري وهي كتقرا في المدرسه. قال لها اليوم غنفرقعوا هذا الرمانه وغنقول للوالد كل شيء. بحكم ديال انها كتخاف بزاف وما عيات ترغب في طلب فيه باش ما يقول لباباها والو، ما عقلش عليها وقال له والو غنقول ليه كل شيء. صافي خرجت، مشات، ما عرفوهاش فين زادت. قوت الخلعه ديال خوها اللي يقولها لباباها حيت كتاكل العصا. في واحد الوقت الام ديالها غادا تعيط، تصوني لبنتها الصغيره تسولها شنو واقع عندهم في الدار. عاودت لها بنتها كل شيء، قالت لها راه اختي اكرام تخاصمت مع خويا، قال لها راه شافها مع شي ولد وخرجت كتجري ما عرفناها فين مشات. داز الوقت، وصلت العشيه ديك 8 جويه السعود، جاو الوالدين ديالها عاودوا لهم لافير شنو وقع بالضبط، خرجوا كيقلبوا عليها ما خلاو حتى شي بلاصه، لكن بدون فائده. 12 الليل، الدريه موالفه كتخرج وكترجع، كتغضب كاع وكتعرفوها عند من وكيمشيو كيجيبوها. وصلت ل 11 ديال الليل، خلاو القفار والظلمه والروينه وما كاين حتى شي واحد. البوليس والو، الامن ما كاين، لا حتى شي حاجه ما كاينه. يعني فين غادا تكون مشات هاد الدريه؟ في واحد اللقطه الاب ديالها ما فراسوش بانه عندها تليفون، مع كان عندها تليفون وحيدوا ليها، لكن العكس كان. هي عندها واحد التليفون عطاتو ليها واحد صاحبتها كتقرا معاها كتعاود ليها جميع الاسرار ديولها. هو كانت بقوت الخلعه كتدخل الدار كتطفي هذاك التليفون لا يصوني ولا شي حاجه. الوالدين ديالها تخلعوا بزاف، مشاو عند الجيران وكل شيء سولوا عليها ويعاونوهم على التقلاب. واحد السيده من العائله تفكرت صاحبتها، وهي تمشي عند صاحبتها قالت لها واش مبانتش لك فلانه؟ قالت لها راه ما عرفتش فين مشات المهم كاين النمره ديالها. عطاتها التليفون مع الصونات لها وهي تجاوبها. قالت لها بنتي فينك؟ داركم مخلوعين وكل شيء كيقلب عليك. قالت لها انا ما بقيتش غادا رجعت، الله ليا في امي وفي خوتي، وانا راني ما بقيتش غادا نرجع، راني غادا شاده الطريق لمراكش. والديها رجعوا الدار وريحوا كيفكروا مع راسهم. وصلتهم الخبار بان واحد السيده هضرت معاه وقالت لها راه غاده لمراكش. جات عندهم وعطاتهم النمره ديال بنتهم. هما في راسهم بنتهم راه ما عندهاش التليفون، لكن العكس كان انها عندها التليفون. الدريه اكرام كانت غير جاوبت هذيك السيده وهضرت معاها وطفات هذيك النمره. الليل كامل والديها رجعوا الدار حيت اطمئنوا بان بنتهم شاده الطريق لمراكش،
الليل كامل هما كيصونيو بدون فائده، النمره طافيه. ملي صبح الصباح الاب ديالها دا مع التصاور ومشى للمحطه ديال ولاد زيان، كاع الكيرا اللي غادي لمراكش المحطه كيوريهم التصاور، كيحط عندهم التصاور، وحتى واحد الغريب ان حتى واحد الخوت ما شافها طلعت ولا مشات لمراكش. تقدر تكون مشات في التران، تقدر تكون، ولكن المهم الاحتمال ديال محطه ولاد زيان ما كاينش، حتى واحد ما شافها وحتى واحد ما عرفها واش ركبات. الاب ديالها طلع ليه الدم ديال بصح، ورجعوا في حالهم الدوار ومشاو حطوا شكايه. عاودوا للدرك الملكي اشنو وقع، بنتهم راه مشات وقالت لهم راه مراكش وطافيه التليفون وهكاين وهكاين. قالوا لهم دابا نتوما عرفتوا بنتكم فين كاينه، تدوز 48 ساعه عاد تجيو قولوا لينا، عاد تجيو باش حنا يبدا البحث ديالنا عليها. هما كانوا محيدين الاحتمال ديال ان بنتهم تكون ماتت ولا وقعت ليها شي حاجه، ربما نعست في الزنقه، ربما التليفون ديالها طفى، ربما بزاف ديال الحوايج. وفي واحد النهار الخوت مع الجويه 6 ديال العشيه، رجال الدرك الملكي عيطوا على الاب ديالها كيطلبوا منه الوصفات ديال بنته. قال لهم المواصفات كاملين ديال بنته. النهار اللي بعدو الغد مع جويه 4 العشيه غيوصل واحد البلاغ رجال الدرك الملكي بانهم لقاو واحد الدريه معلقه في الشجره. مشاو رجال الدرك الملكي طوقوا البلاصه على حسب المواصفات اللي عاود لهم الاب ديالها، شكوا بان غتكون بنته. عيطوا ليه قال له جي عندنا باش تعرف على البنت ديالك. جا شاف الدريه تعرف عليها. في الاول قال لهم ما يمكنش تكون بنتي انا قالت لي مراكش، مشيت لمراكش، اش غتكون كدير هنايا؟ شداتو واحد الصدمه اللي خايبه بزاف. الدريه هزوها داوها الطب الشرعي باش يتاكدوا السبب ديال الموت ديالها. الاب والام ديالها كيقولوا ان بنتهم كانت مضروبه وفيها الدم، والطب الشرعي كيأكد بانها ماتت منتحره وما كان فيها والو. الجندارم غاديين يجيبوا العائله ديالها يحققوا معاهم واحد واحد، وجابوا حتى صاحبتها كلثوم اللي قالت شي حقائق صادمه. قالت ان صاحبتها اكرام كانت كارهه حياتها وكان فيها الاكتئاب، يعني هذا السبب انه يخليها انها تنتحر. لكن الخوت كيبقى التساؤل، واش فعلا مشات لمراكش او لا غير كذبات ورجعت انتحرت، او لا صفاها لها شي واحد. ولكن الطب الشرعي هذا هو الغريب انه كيأكد انها انتحرت. وصفه لها شي واحد، حيت كاين بزاف ديال الهضره كدور. كيقولوا الاب ديالها، كيقولوا صاحبتها مشكوك امرها، كيقولوا بزاف ديال الحوايج. التفاصيل باقين، القضيه باقا ما تسداتش، باقي البحث جاري فيها. وكنتمناو تظهر الحقيقه. وخلوا لي الخوت كومونتير الراي ديالكم حتى نتوما، واللي وصلت لهنا يخبط لايك، واللي ما مشتركش يشارك معنا مرحبا به. وكيهمني الراي ديالكم، ولا كانوا شي تفاصيل جداد علاش لا نديروا شي فيديو جديد. تهلاو ليا في راسكم، الى قصه قادمه ان شاء الله.